الحمد لله الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فيا سادة الأفاضل والزملاء الأعزاء، إني أحظى بإلقاء خطبة عربية وجيزة حول موضوع بين الصورة والحقيقة، فالرجاء منكم جميعا أن تستمعوا إلى ما أقول لكم بكل شوق ورغبة. أيها الإخوة، إن كل شيء له صورة وحقيقة، وبينهما فرق كبير رغم الشبه العظيم. تميزون بينهما بسهولة في حياتكم، وتعاملون الحقيقة بما لا تعاملون به الصورة. وأضرب لذلك مثلين. هذه مثل للثمار المصنوعة من الخزف، تتراءى للناظر كأنها تفاح ورمان وبرتقال وعنب وموز في لونها وشكلها، ولكن أين الصورة من الحقيقة؟ وأين طعم هذه الثمار ورائحتها؟ إنها ليست إلا للزينة أو المثال. إنكم ترون في المتحف كل نوع من السباع والأنعام والطيور الجميلة والعصافير الصغيرة، ففيها الأسد والذئاب والأفيال والدباب، وفيها كل طائر جارح وكل سبع مخيف، ولكنها جثث هامدة لا حراك بها، وأجساد ميتة محشوة بالليف والقطن، ليس فيها رمق من حياة، وقوة تهجم بها وتصول حتى لا تحس منها من أحد ولا تسمع لها ركزا. إن الصورة لا تستطيع أن تسد مكان الحقيقة وتنوب عنها، ولا يمكنها أن تمثل دور الحقيقة في الحياة وتأتي بما تأتي به من عمل ونشاط، ولا يمكن أن تقاوم الحقيقة وتكافحها، فإذا وقع صراع بينهما انهارت الصورة، ولا يمكنها أن تحتمل عبء الحقيقة. فإذا وكل أحد إلى الصورة وظيفة الحقيقة أو عول عليها في مهمة خانته الصورة وخذلته أحوج ما يكون إليها. إننا نحتاج إلى حقيقة الإسلام والإيمان للظفر على الحقائق المبثوثة في العالم. أما صورة الإسلام فهي عاجزة عن أن تقهر هذه الحقائق وتنتصر عليها، وإن كانت حقائق ممزوجة بالباطل، لأن الصورة المجردة لا تنتصر على أي حقيقة. سرح طرفك في تاريخ الإسلام وتجول في فصوله وأوراقه، يظهر لك أن كلمة الإسلام التي كان الصحابة وكان المسلمون في القرون الأولى يتلفظون بها كانت ذات حقيقة ثابتة، وكانت كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء، تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. وكلمتنا نحن ألفاظ مجردة ونطق فارغ، ولأجل ذلك ترى عدم تأثيرها في حياة الأمة. ثم إننا مع ذلك نحاول أن نطبق حياة أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم على حياتنا، ونرجو أن تؤتي هذه الكلمة أكلها كل حين وتحدث ما أحدثت في الماضي، حتى إذا لم يكن ذلك بطبيعة الآل تساءلنا وقلنا: ألسنا مسلمين؟ ألسنا نصلي ونصوم؟ ألا نتلفظ بكلمة الإسلام ونرددها صباح مساء؟ والآن أكتفي بهذه الكلمات.